أنا لا أستخف بحجم التحدي الاجتماعي والتشريعي الكبير أمامنا لمواجهة هذه الظاهرة التي لا تزال تمثل إرثاً اجتماعياً وسياسياً خطيراً في مجتمعنا، ويتطلب منا أن نعمل بجدية من أجل الإتيان بتشريعات وسياقات تمكن من التوعية وتمكن من مجابهة هذه الظواهر الإجرامية. هذه الانتخابات التي أردناها جميعا شعبا وسلطات وقوى سياسية ومجتمعية بوابة لإنتاج سلطات تشريعية وتنفيذية نريدها قادرة فعلا على تحقيق الإصلاح وعلى تأمين بيئة عمل سياسي وخدمي واقتصادي يتجاوز المشاكل في العملية السياسية وآفاتها، ومنها الفساد ونهب الثروات وتعطيل المشاريع والنقص في الخدمات. تستطيع الانتخابات المقبلة أن تؤمن الوسائل اللازمة للإصلاح، وهذا منوط بما ستسفر عنه الانتخابات إن شاء الله من نتائج تلبي متطلبات إرادة الإصلاح. أن العملية السياسية في العراق ومنظومة الحكم بحاجة إلى إصلاح بنيوي، والطريق إلى ذلك هو الاحتكام إلى صناديق الاقتراع والارتقاء بمستوى أدائنا السياسي إلى ما يستحقه العراقيون منا